كاين دابا راه كاين بنادم معانا هنا في المغرب كيصحاب ليه البيك واعر. حلمة مورا حلمة، تسنى نتفكر بعدا. صدمة ورا صدمة، نتسطا في القبر غدا. قامة ورا قامة، نتسمى ذكر زعما. زعما ورا زعما، ضرب سمطة وطحن قردة. شاد بطة بغا يدهشرنا، جيب الرينغ. افهم بخير. المهم قبل ما نبدا هاد la vidéo هذا، بغيت نقول لكم السموحات الا كنتو كتسمعوا الصوت ديالي هابط شويه، حيتاش راه 6 الصباح هادي، ممكن ليا شنو تنفيق عباد الله، حيتاش كاينين بزاف ديال الناس كيبقى يحسب له راه كيدير الحق الشخصي ديالو، ولا كيقول لك انا حر في حياتي وفي الاخر في ذاتي، حتى كيولي من حر في ذاته كيدخل ينتهك الحق ديال الغير. مثلا بحال دابا داك اللي غادي بالموتور كيتزطز في الشارع، راه هو حر في حياته تقلب الموتور ولا لا، ولكن حنا ما يصدعناش عاوتاني بديك الطر اللي كيبقى غادي بها باش يعيق بها على بنات ال lycée. ولا كانت هذيك هواية فمشي يمارس الهواية ديالو في شي قنت اخر اللي ما ينتهكش فيه الحقوق ديال الغير. وندخلو دابا في la vidéo. وقبل نبغيو نشكرو الدري اوركا، حيت تلقاو انستغرام ديالو لتحت، وتا انستغرام ديالي اللي بغانا نناقشو افكار وكذا. فالدري اوركا هو اللي قال لي واش ما شفتيش ال live وهادي ديال الديب، انا كنت مشغول شوية ما رديتش البال، فهو اللي عاود لي على ال plan. فالديب في هذا ال clash بدا اولا، انا قلبت عليه شوية في يوتيوب وخديت افكار عليه. فبدا بانه بقى تيطلق الكلاشات القدام ولا التراكات القدام ديالو، بقى كيطلقهم وهادي وكيسمع الدراري وكذا. فواحد شوية واحد باش بغا يجبد الطومبيك قال له واحد راك كنتي كدير تراكات ما فيهمش القافيه، وقال ليه راه القافيه راه ماشي هي الحرف النهائي في الكلام. وقدر هذيك message تاع التسولي زعما ما علينا. فقال لي راه الراب الناس كديرو غلطه، بحال دابا مثلا من الناس اللي كيبانوا للديب كيديروا الراب غلط وتابعينهم الشعب، اللي هو ملي قال ديك اللعبة ديال صاحبي المغربي يشوف وهادي اللعيبة. فعطى مثال بالطومبيك وقال لك راه كيحساب ليه، كاين اللي كيحساب له راه الطومبيك راه rappeur، وراه ما rappeur ما تاوزا بالنسبة ليه الطومبيك. بالنسبة للديب راه الطومبيك ما rappeur ما والو. خويا القافيه ما كايناش دابا، بحال هذا اللي كيقولوا القافيه ما كايناش، باش نشوف سميتو بلاتي بلاتي باش نوجه ليه الهضرة direct. فهد خويا راه القافيه ماشي هي الحرف الاخر، هذاك غلط فيها. باغيين كيصحابهم داكشي ديال بركة من الخوف وهزوا ريوسكم يا اللي مغاربة كدا، بركة من الخوف. فاك القلاوي حنا باقيين اللور. كاين دابا راه كاين بنادم معانا هنا في المغرب كيصحاب ليه البيك واعر، وراه كاين اللي كيحسب لهم الطومبيك زعما rappeur، يعني هذا راه clash، يعني كيعتبر هو راه ما rappeur. شي اللي قال لك كيسمع الطومبيك في المغرب كيتخيل هو احسن rappeur كاين في المغرب. بالنسبة للديب راه ما rappeur ما تاوزا، راه غير كيهضر. وبالتالي في هاد اللعيبة هادي راه عنده نفس الافكار ونفس l'idée مع بوز فلو، حيتاش راه حتى بوز كيكلاشي الدومبيك. راه الدومبيك ما نعرفوش غيرد على هاد اللعيبة ولا غيسكت، راه حنا هضرنا عليها من قبل باش ما نطولوش الفيديو في هاد الهضرة هادي. داز مور ما هضر على هاد اللعيبة وشرح ال plan القافيه وكلاشات ديال في خاطرو، وكلاشات الدومبيك زعما في خاطرو وهضر عليه زعما وحشا ليه الهضرة بالخف. وعلى للمعلومية كما كيقولوا كان سكران زعما ومسك هاد الهضرة هادي، حيتاش كل يوم انا نطلق لكم التسريب ديال الموتشو، غادي نفيق الصباح نقول موتشو راني سربت لك ال track والسموحه زعما راني كنت سكران زعما راه ما شديش عليا. فراه دخل الواتساب هكايا وبدا تيروشيرشي وعيا ما يسيف ديك اللعيبة باش بحال اللي داك ال track ما خصوش يتسرب. عيا ما يتقاتل باش يتسرب ليه ال track، باش يطلق ال track، باش يسمعنا واحد المقطع منه اللي هو عبارة عن feat بينو وبين الموتشو. هادي نقودها مع الموتشو. الموتشو عنده واحد ال track ديالي انا وياه، باغيين نكليب بيه انا وياه، نقدر نطلقو لكم دابا الصباح ملي يهضر معايا الموتشو نقول لك تسكران صافي انت هضر رجع. والله ما بغاش واتساب. هانتوما الدراري باش تعرفوا شنو كاين، هانتوما واتساب هو موبي ديك هو هذا، وكاين هو ال track. المهم ال track كان كيليكي عليه ما كيبغيش يدوز كاع. والله واتساب في PC مشكل. المهم والله ما بغاش تطلق في PC كاع، والو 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 والو. كان باغي يسمع الدراري في ال live الساعة يا ما يبرك اليوم راني ماشي ما بغيش نطلقو ولا شي حاجة، كان راعي شي واحد راه هو ما بغاش تطلق هاد ال live، ما بغاش تطلق هاد ال audio هذا اللي كان مصيفط له باش يحطو للدراري ويسمعوا. المهم هادشي اللي شفت انايا، كاين واحد من الدراري تا هو كان قال لي، ولا شفت ولا ما عقلتش صراحة، قال لي بان راه كان قال بانه غادي في داك ال live نيت كان قال بانه راه جاي feat مع المورفين. وكما عارفين ال plan اللي قال اللي كان داير هو والمورفين على انه كان غادي يتحط feat هو وقالو فقالو غادي يحط feat هو والمورفين ياك. الساعة المورفين ما حطش داك ال feat ولا ما عرف شنو طرا تحيد ال feat. المهم هذه فكرة ديال live en général. اضافه اللي دخلت لي شي بالي شنو يكون طرا زعما باش الديب قال لهم ال plan ديال les feats، قال لهم اللي داير مع شي feat يحيدو ويمسحو وكذا. ودابا انا الدار live هضر فيه على les feats، راه كاينين واحد les feats وحيد دوك les stories. راه هاد الايامات ولا الديب كيسكر وكيطلق كما كنقولوا. نتوما شنو بان لكم في هذا الشيء؟ واش كاين دابا feat ولا ما كاينش؟ الديب مازال ما بغاش يعفو عليهم الله من ال plan ديال انه يبقى يبارطاجي قصيرات، خصو يحيد هاد اللعيبة هادي. هادشي à part. المهم في هاد الفيديو شفنا جوج البلانات، كلاش هاد دومبي كيما وريتكم في ال miniature. كاين feat هو وياه هو الموتشو قريب غادي يتحط، كان غادي يسربو الساعة ما تسربش كيما كاين هو في ال miniature. دير اوركا غادي تلقاو انستا ديالو حتى هو اللي وراني اللعيبة، هو اللي فكرني بال plan، وشكرا ليه بزاف، وشكرا كاع الدراري اللي كيتواصلوا معايا راني كنشوفهم زعما وراد لهم الحساب بلا ما نبقاو نذكروا السميات. المهم نتوما قولوا لي شنو بان لكم في هذا الشيء هذا. حاولت نختصر ونعطيكم فكرة en général. نسيت شي حاجة قولوها لي، سموحات كما قلت لكم على الصوت ناقص. وهادشي اللي كاين، وتهلاو راه غير الدنيا هادي.